والله شوبت. يلا يا بنات خلصوا خلينا نفل على بكير. اي والله تعبت يا تيا، خلينا يلا نفل. يا عمي ما ابدا ابدا ابدا. طب خلص بكفي تمرين لليوم، نرجع بكره. يلا. طيب. والله جعت، حدا جاع مثلي؟ هلا بنشوف الماما شو عامله اكل. اي والله. الو. طيب okay، شو رايك خلص هلا بالليل بنسهر انا وانت. شو هيدا تليفون؟ لا لا ما عم بحكي معك، سكري بعدين بحكي. اي والله تليفون، واخيرا التليفون. يا لين يا تيا، يا لين التليفون. لك كيف تاخديه دي محله، بركي لحدا، بركي حدا مضيعه. لك هاتي انا اللي لقيته. لك حرام، بركي حدا هيدا لحدا مش ناقصنا مصايب. روحي وديه. عن جد روحي وديه محله ليا. خلص يلا بلا مشاكل، يلا يلا. طيب okay. ما انا لقيت التليفون، معقول رده منه لحالي، رح اعمل حالي حطيته بالارض وهيك. يلا يلا انطروني جيت. والله تعبنا، كان نهارنا كثير متعب اليوم. هلا بننام بنريح العضل. ايه يا ليا؟ ايه ايه صح. يا ليا سكري الباب وراك. شي غرفة المستودع ما حدا بيفوت عليها. في عبالي شوف شو في بقلب هيدا التليفون. لك ملا قاعدة قشت لحالها. دخليك وين راحت ليا؟ شو بعرفني، بتكون فاتت تغير ثيابها هلا. طب اقعدي اقعدي خلينا نتحدث شوي. طب شوي وبنقوم نتحمم. قولتك يلا اقعدي. يلا دورته، رح انطر دقيقتين لحتى يدور. دير دير التليفون. يا الله مين هيدا؟ معقول مثل ما انا شايفه؟ معقول لعب؟ شوفوا مزبوط، شوفوا شوفوا يا متابعين. يا الله معقول لعب؟ شوفوا صح؟ يلا عم يدق عم يدق. شو هالمصيبة اللي وقعت حالي فيها؟ شو بدي اعمل؟ احلى شي رد. الو مين انت؟ أنا صاحب التليفون. بس أنا اللي لقيته للتليفون. أنت بتعرفي إنه أي حدا بيلاقي التليفون بيوقع بالفخ؟ أنا لقيته للتليفون. أنت مين؟ شو بدك مني؟ أنت هلا وقعتي بالفخ، يعني لازم تنفذي كل الأوامر اللي أنا بدي أمرك فيها. بس إذا بدك برجع لك التليفون، أنا مش قد هاللعبة. أنا ما خصني، أنت لعبتي بالنار ورح تحرقي أصابيعك. لازم تنفذي الأوامر لحتى تنفذي من اللعبة. الأمر الأول لازم تقومي لعند إخواتك البنات ورح تأذيهم بالتعاليم اللي أنا رح أقول لك إياها. أنا ما فيني أعمل شي بإخواتي. هيدي مشكلتك مش مشكلتي. أنت لقيتي التليفون وقالت لك أختك رجعي وما رجعتيه، لازم تلقي. أنا برجع بحكي معك، رح أبعت لك رسالة وأقول لك شو الشرط الأول. يا الله لك سكر بوجهي، سكر. يا الله كيف حتى بعت رسالة. شو بدي إياني أضرب وحدة من إخواتي بالمستودع وكب المفتاح لبرا؟ أنا مضطرة أعمل هيك، هن قالوا رجع التليفون أنا ما رجعته. يا الله من أحلى مكان ضربك لما يشوفوا. يا الله ليا ليا تعي شوي. شو ليا؟ بدك شي؟ بدك شي قولي. بس تعي شوي. شو بدك؟ أنا الصراحة بدي أحكي معك موضوع على جنب. ماشي. شو جايبتيني على المستودع؟ شو في بالمستودع؟ هلا بتعرفي. لك ليا، لك ليا بك شي جنيت؟ لا وقفي ليا. يا الله هي اكيد جنت. سامحيني يا تيا انا مجبورة. طب يلا بقعد لي شوي هون لشوف يعني شو حتعملي، لانها اكيد جنوا عقلاتها هيك. يا الله لك شو هالمصيبة اللي حطيت حالي فيها؟ بس كرمال تليفون. لازم روح خبر لين باللي عم بيصير. يا الله كثير طولت. لك يا لين افتحي الباب. عم بدق. ألو؟ بدك تخبري لين باللي عم بيصير؟ بدك تخبري أختك؟ إذا بتخبري أختك رح أحرق لكم البيت كله. شو اللي عرفك أنت؟ لا اصحى تحرق لنا على البيت، ما حخبرها خلص. بس أنت ما تحرق البيت ولا تعمل شيء. شو اللي عرفك؟ أكيد أنت عم تراقبنا. التعليمات الجاية رح ابعث لك رسالة ورح تعرفي شو رح تعملي بأختك الثانية. هو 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 هو. يلا سكر. يلا شو بدي يعمل بلين؟ يا الله بعت رسالة. شو؟ لين رح تفوت تتحمم هلا، فوتي ودوري المية السخنة واحرقيها حرق. ما هعمل هيك، أنا رح روح خبر لين ننقذ تيا ونشوف شو هو الحل. بنات شو بكي يا ليا؟ لهيك مخطوف لونك؟ بكي شي؟ من الشي؟ وعيكون اللي ببالي هيدا التليفون يا لين مصيبة. لك ما بيجي المصايب غير من وراك. لك شو عاملة شو عاملة؟ اعطيني اعطيني شو القصة، شو في؟ والله يا لين في حدا مشغول عم يحكي معي، عم بيقول لي اعمل شفيق وقال لي احبس تيا، حبستها بالمستودع. شو حبستيها لتيا؟ وينها وينها تيا؟ بالمستودع. لك يا تيا شو صاير؟ شو في؟ تعالي هون انت ولي سعدانة، تعالي هون ولي سعدانة، تعالي تعالي. شو عاملة؟ شو القصة؟ شو عاملة؟ والله زركتني بالأوضة. خلص يا ليا عم بدق عم بدق. مين هو؟ هو مين هو؟ مين هو؟ الشخص اللي عم يتحكم فينا. ردي ردي افتحي. هذا مش التليفون نفسه؟ الو؟ أنا ما نبهتك لا تحكي مع أخواتك ولا تخبريهم؟ أنا رح ولع البيت فيكم، رح أحرقكم ثلاثتكم وهلا أفرجيكم. شو؟ يلا سكر سكر. لك شو يولع البيت فينا؟ ليكي أنا ماني عم بفهم شيء، اشرحي لي القصة يعني بطل شيء يدور بعقلي. يلا ليا فهمينا عن جد شو اللي صاير؟ والله انتو وقتها قلتوا لي ما تجيبي التليفون تركيه محله، أنا جبته ايه وجيت لهون على المستودع عم دق لي، عم قال لي انه احبسك هون حبستك، وكان عم بيقول لي اني كب مي سخنة علي. لك شو؟ طب اتمنى لك يا الله ردي لها تعالى بتسمع كلمتنا. طيب هلا يلا شو تكبي مي سخنة علي؟ بدك اياني احترق؟ ما كنت حاعمل هيك فيك. لك هلا خلينا نلاقي على القليلة حل نخلص من هالمصيبة. عندي فكرة، خلينا نروح نطمر التليفون بالغابة ونخلص من هالمصيبة. والله أنا كثير خايفة. لك ايه ما الدنيا ليل. حتى لو الدنيا ليل امشوا. اديني التليفون، هاتيه هاتيه. والله حلو التليفون. يلا يلا بسرعة، يلا يلا شيلنا، يلا سكر الباب. شو شو خلينا نخلص منه. وين بدنا ندفن التليفون؟ هلا بنروح على المقبرة بندفن بيه. طيب يلا عم بدق التليفون. ما ترده. لا لا يا ابدا ما ترده، خلينا نكمل طريقنا. يلا عم بدق. اوعى تردي، ما تردي. ايه طيب خليه خليه ما تردي. يلا خليه. حيدور شو داون اشهر. لك يلا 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 وصلنا، وصلنا ساعة على الطريق. داخليك دق رجع شيء؟ لا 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 ما دق. يلا امشوا. وقفوا وقفوا، رح نحفر حفرة هون وندفن التليفون. يلا وهيدي الحفرة حفرناها. خدي خدي يلا حطي التليفون. يلا بدأت تفش التراب. يلا يا تيا ساعدينا خلينا نطلع. يلا يا كب التراب. يلا يا كب التراب. ليه ساعديها ساعديها. ايه وهي خلصنا من التليفون. ايه كأنه عم بدق. الكهرباء.